اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير باذن الله. الفتره دي هتعدي بالف خير. قررنا نستغلها ان احنا نعمل ستوريز لرفع الوعي ونشر ثقافه مكافحه العدوى، مش بس لليومين دول، لا عشان تنفعنا بصفه عامه في حياتنا. النهارده هكلمكم عن حاجه بسيطه جدا لكن لقوا ان لها تاثير كبير في الحد من انتشار اي عدوى. لازم نتعلم ونعلم ولادنا حاجه اسمها الكاف اتيكيت. لازم نعودهم ان لو هيكحوا او هيعطسوا بيكون في منديل بنحطه على بقنا، وبعد كده بنتخلص منه فورا في القمامه ونغسل ايدينا لو جه عليها اي افرازات. طيب لو هعطس فجأة أو هكح فجأة ومفيش أي منديل متاح حواليا، إيه الإجراء الصح؟ غلط جدا إني أحط إيدي على بوقي، غلط جدا إني أكح في الهواء وانشر الرذاذ. الإجراء الصح والمتبع عالميا إن إحنا نكح في كمنا كده بالظبط. لقوا إن الطريقة دي بتحد من انتشار الرذاذ على الأسطح وبالتالي بتحد من انتشار العدوى. علموا ولادكم الكاف اتيكيت.